السلام عليكم ورحمة الله. الناس اللي عندهم دعم السكن بغاو شقق جديدة في مدينة مراكش، جبنا لكم هذا المشروع هذا، شقق جاهزة ب 59 مليون، الى عندك الدعم عوض 66 مليون. وهاد الشقق ديال 59 مليون بالمصعد كي كتشوفوا هو هذا، الدروج ديال العمارة هما هادو. وغادي نمشيو دابا نشوفوا الشقة ونعطيكم المعلومات عليها. فبسم الله على بركة الله غادي نشوفوا هاد الشقق. فكل étage فيه 4 ديال الشقق، وكاين هاد الشقق ديال 70 متر كاينين في ال premier وال deuxième وال troisième. بسم الله على بركة الله. هذه هي الشقة، كتشوفوا الصالون كبير، finition عصرية، وكي قلنا المساحة هي 70 متر مربع، والثمن هو 59 مليون إلا عندك الدعم، وإلا ما عندكش الدعم هو 66 مليون. هذا هو الحمام، حمام عصري. هاد الشقق فيهم جوج ديال الغرف كتشوفوا هنا، وصالون ومطبخ مجهز وحمام. هذه الغرفة الأولى، فهاد الشقق هادو اللي جديدة فهم قلال في السوق بهاد ال finition هادي. وهاد الشقق راه ديال الخواص، مقاول خاص. هذا هو المطبخ مجهز كامل، وعندك هنا البلاصة فين تحط المسائل الأخرى، التجهيزات الإلكترونية الأخرى. فاللي بغى يستافد من هذا العرض هذا فغادي يلقى رقم الهاتف في صندوق الوصف أو في ال commentaire، فتواصل مع هذا الرقم اللي عطيتكم وجيو شوفوا الحي وشوفوا المشروع، شوفوا الشقق وخذوا وقتكم. وإلا عندكم شي تساؤل أو لا شي ملاحظة كتبوها لينا في ال commentaire وغادي نجاوبكم إن شاء الله. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى أن أي واحد شاف هذا الفيديو تكون شي شقة من هادو من النصيب ديالو، والله يسر الجميع.